رمزي هبلونا مع سمير غير الهول، رمزي في الغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خير من اليوم، من الجن يخلع فينا. هذا joueur، هذا joueur يقول لك خشيت. السلام عليكم، واش l'équipe؟ واش هو؟ رمزي ديما نطلع معك في الغربة، قال لي والو. تيجي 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 تيجي. والله غادي تاتا artiste، حلوني فنان خو. انت artiste انت. عيطوا لي كيما casting، واحد ال casting كاع مهبل غير انا صبحت. والله ما نكذب. السلام عليكم، انا سمير الزين عين الزرقاء، بصح ماشي عيني زروقين. نحب نمثل عفايس تاع بكري كيما تاع la penalty. وهذه عجبت؟ هذه عجبتك هذه؟ يا خويا خاطر كاع تمثيل نتاعك. الحمد لله يا ربي، مزية يمات وحمد في ال jardin d'essai. شوفوا par exemple نقدر ندير لكم جرانه. معكم حميدوش مافيا، نجم الهيب هوب الامريكاني. Okay. Je m'appelle Islam Amadiez Wolfgang. Alors, je suis un dessinateur, lire dans des beaux-arts, des grands beaux-arts dans le monde, sans pinceau. Alors, je démontre une quelque chose. Alors, sans pinceau. Pourquoi sans pinceau? Parce que... Oh, non, c'est dans le jeu, c'est dans le jeu, regarde. أنتم لماذا لم يذهبوا إلى المستشفى ونزلوا إلى الأرشيف؟ عاود معليش. عاود خويا معليش عاود. التجربة الاولى راكم تشوفوا هذايا، راكم تشوفوا hop hop ما كنتش تشوفوا فيه parce que راه حي تعلمتها في هوليوود. عندي تجربه deuxième، راح عندي l'assistant تاعي، l'assistant ارواح شوف راح نرقدوه. انا نحب نرقد الناس، ثم نقدر نرقدكم بصح ما نرقدكمش باش تشوفوني مليح، بصح نرقد هذا l'assistant تاعي. شوفوا ناخذ لك ثلاثة وترقد، واحد زوج، تبعيديه تبعيديه تبعيديه، يوب يوب. اسمحوا لي كاين problème. يوب. يعطيكم الصحة، عجبتكم؟ Les rappeurs كاع في la poubelle، انا نعرف ندير الجان. ودي عجبتك هذه؟ ودي عجبتك هذه؟ بر بر. يا خويا ما فهمناش شنو دي بر بر تاعك هذه. هذه باش نقطع الضفادع. Le rouge, c'est l'amour, l'amour, l'amour de l'espace. Le vert, c'est le conjugaison d'être pluriel, ES à la fin. ES à la fin, attention. يعطيكم الصحة. صحيح c'est bon خو. خلاص صحة. اسمع كاش ما تسحقوا دار. قبلوني؟ ما انا نديروها انت انا. ما تعرفش تاني casting كاع معرفة يا خو. اي normal، انا ما جاتش في ال casting صح، جات حاجة واحدة اخرى normal. عندي مهم. جات حاجة واحدة اخرى، وشنو هاد الحاجة؟ وروعه هاد الدجاج هذا الليل تاعك. تاكل الدجاج ها؟ خلعتني يا ها؟ ودرامي وين راهم؟ معروض la femme. تاكل الدجاج ها؟ بتهبلني تاكل الدجاج. راني معروض. اعطيني دراهمي تاكل الدجاج ها؟ ها؟ تاكل الدجاج ها؟ والله ما نكذب. واش راك السي سامح؟ والله بارك الله فيك، فرحتي عيطوا لي تاع casting. Non ماشي تاع ال casting، هذيك تاع اليوتيوب اللي دايرة حاله كاع شافوها. انا ثاني تاكلين دجاج. ايوا عاودها لي عاودها لي. تاكلين دجاج ها؟ عندي بنتي تموت عليك، دقيقة دوك نقول لها بلي راك معايا. Allô oui. او معايا ومعايا دوك تسمع دوك تجوزهول، قولها لها قولها. تاكلين دجاج ها؟ يا اشتاش راح يخدم معانا. شوف شحال cachet تاعك شحال؟ دبر راسك دير النية. يقول لي قول لي. ما نعرفش انا. مليار تساعدك؟ مليار وحدي. زيد لك قاعدتي. والدجاج؟ يا ودي نجيب لك كل يوم دجاجة. تاكلين دجاج ها؟ وشوف زيد نشوف لك les sponsors، نهبلك ب les sponsors. خلاص انا نوصيك تروح بعيد. وتصاوري ديرهم كاع partout. وين تحب؟ والله في الكيران وين تحب؟ تاكلين دجاج ها؟ كاع هكاك. والفيسبوك ما عنديش. الفيسبوك ندير لك شوف page واليوتيوب ندير لك كلش نلونسيك دوك انا معايا تتلونسا. صدقني معروف معروف. تاكلين دجاج تاكلين دجاج مليار مليار في الهواء. انسى كاع تشوفهم على les producteurs تاع دركا كاع سراقين. شبيك انت؟ تسمى راح تولي star خويا سمير ها؟ انت واش راهو يستنى فيك خويا؟ هاوليك. هذه دجاجه. عاود عاود. السلام عليكم. والله هذه خدمة هذه tournage خاوتي والله. والله عندي مسلسل. انت حاجة كبيرة دركا خلاص يا اخو بنت التلفزيون normal. احنا انا بس اليوم شوف نقول لك حاجة، والله غير نجوزو بك الوقت، والله غير تريح معانا. اسمع والله عندي اسمع والله عندي producteur تاعي يا اخي. خلاص وليت دراهم دركا. شحال خلصت بيناتنا؟ شحال عطاوك؟ خلينا عايش شحال عطاولك؟ عطوني مليار. هذا واش مليار؟ السلام عليكم. السلام عليكم. ولا حاجة كبيرة. شوف عطاو له مليار برك. شو عطاو له مليار ولا؟ انا ثاني نقول تاكل فرماج. مليحة مليحة. اسمع قولها قولها. شوف عاود عاود. لكن الفرماج روح روح fromage rouge. روح. نخاف يا اخو. لا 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 لا. لا اسمع ونزيد لك ثاني، اذا سلكت من الغاشي ما تسلكش من caméra cachée. بوجه شاحب بدون ابتسامة ممل نستقبلوا فناننا الفاشل ذو المقولة تاكل الدجاج اللي ما عندها حتى معنى. شوفوا كيفاش داير. هذا معرفة هذايا. شوف الدكتور يتقعدوا بيا. هذه حصة هذه كيفاش خليت الخدمة تاعي شغالة تجيك لهنا. حنا نبينوا للناس بلي انت فاشل يا اخي. انت ملقي على بالك. هذه الفاشل، هذه الفاشل واش معناتها؟ بتقلق لي هذه حصة. تنصح مداركم وحكموني غير caméra cachée caméra cachée. انا عييت لا عييت. يا خا وما طيح لي واحد la pression ومليار انسى كاع تشوفها. خلي شغل مهبول. الو اسمع، انا ما نجيش نجي للبيرو تاعك دخل عليا مليار تولي معروض تولي دير الناس تحبك. انا دراري تقعدوا بيا دراري صغار بتجيبوا لي caméra cachée ديروا لي. انا مانيش فنان، انا ما جيتش نخدم معاكم، انا مانيش فنان. اسمع ما تجيش معاك فلورو او البناية. دي باراشو دي باراشو. بالقبل ما يشوف كان. معكم عمر لي بلوس سحاب. شوفوا خويا الباسبور عاودي عاودي. ابي ان شاء الله. عديني يا بالي. كيفاش والله ماني قصدي كاستين. عاود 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 عاود. واحد زوج ثلاثة. سيدي رقدني. ايه زعما نلعب ولا شنو؟ بكري اليوم بكري اليوم. بهدلتنا. بورصة ربي ان شاء الله.